والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وإخوانه من النبيين والمرسلين والصديقين والشهداء والصالحين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس الندوة ورئيس الجلسة سيدي ومولاي معالي الشيخ عبد الله بن بي، وفخامة نائب الرئيس نيجيريا، وأخي دكتور محمد عبد الكريم العيسى أمين العام رابطة العالم الإسلامية، سادة الحاضرين، أصحاب العلم، أصحاب السيادة، أصحاب الفخامة، الأخوات والإخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أهني رئيس المنتدى معالي الشيخ عبد الله بن بي وحكومة وقيادة دولة الإمارات العربية المتحدة على رعاية الملتقى السنوي السادس بعنوان دور الأديان في تعزيز التسامح من الإمكان من الإلزام. ويؤخذ هذا الملتقى الهام في وقت مهم جدا، لأن هذا الملتقى لاستكمال جهود تنمية لقرار دولة الإمارات باعتبار هذه السنة عام التسامح، وخصوصا نيابة عن دولة رئيس الوزراء سيد عمران خان وحكومة باكستان وشعب باكستان. أقدم التحيات الطيبة لمعالي الشيخ عبد الله بن بي ورفقائه وزملائه وسادة الحضور، وخصوصا لقيادة الرشيدة دولة الإمارات العربية المتحدة. سيدي وسادتي، في الحقيقة العالم بأسرها كان في سدد واحتياج وضرورة أن يدرك ويفهم معاني ومطالب التسامح